صباح الفل. الخبر ده حلو. فاكرين مشكلة مارينا صامويل الدكتورة بتاعت أسيوط اللي كان بيضايقها ولد اسمه بيتر شحاتة؟ فضلت البنت حبيبتي تستغيث وجابت له فيديو وهو بيعاكسها في الشارع، وان هو بيلاحقها وبيبعت لها رسائل تهديد ان هي لو ما حبتوش هيعمل حاجات مش كويسة خالص، ممكن يموتها. ودينا شايفين في الشارع بنت بتاعت الخصوص امبارح لما رفضت العريس اكتر من مرة راح قال لها، وقف معاها في الشارع في الخصوص اداها كام طعنة. البنت يعني بيقول لك كانت على قيد الحياة، ولكن لما راحت المستشفى ماتت. حكم مارينا صامويل ضد بيتر شحاتة لما لجأت على كل الابواب خد سنة مع الشغل والنفاذ، لا مفيش نفاذ، مع الشغل وتغريمه 200,000 جنيه. وده حكم رادع المفروض الناس تبص عليه وتتعظ ان في اي بنت ماشية في الشارع محدش يقرب لها، تمشي آمنة سالمة لغاية ما تروح بيتها أو تقضي مصلحتها وتروح. إيه رأيكم في الحكم؟ كفاية سنة؟ عايزة أقول لكم إن بعد الحكم ده مستقبله بيضيع. تستاهل. صباح الفل.